هذا المقطع قد يتضمن على محتوى غير مناسب لبعض المشاهدين. ينصح بالمتابعة. I want to see you dance on the blood-dimmed tide. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى أنكم استمتعتم بالقصة السابقة. قبل أن تبدأ هذا المقطع قم بإيقاف الفيديو واضغط على زر اللايك، شارك بالقناة وفعل الجرس ليصلك كل جديد. وعلى أي أتمنى لك فرجة ممتعة. لطالما كان الفضول الشديد من خصالي الأساسية، إلى حد كان يصفني البعض معه بالمريضة، وفي حين أن هذه الصفة لم تكن مصدر فخر بالنسبة إلي، إلا أنني كنت دائما أحسبها شيئا طبيعيا يأتي مع سن المراهقة. لأكون صريحا معكم، أعتقد أن هذا الفضول الزائد ظهر لدي لأول مرة عندما كنت في المدرسة الإعدادية، في ذلك الزمن الذي كان يعتقد فيه الناس أنه من المسلي تبادل مقاطع الفيديو المروعة من مشاهد أعدام أو مقاطع إباحية غريبة الأطوار على موقع المراسلة الذي كان معروفا باسم الMSN. ذكر ذلك وحده كفيل بجعل أشعر كم أنا كبير في السن. وما أكثر المواقع التي تنشر أشياء كهذه في أيامنا، مواقع لتشاهد الناس وهي تموت، مقاطع فيديو مشفرة لحوادث السيارات وقطع الرؤوس وتعذيب الحيوانات. أنا وبكل تأكيد لا أقصد البحث عن هذه الأشياء عمدا، إلا أنني عندما أصادفها أمامي أشعر برغبة عارمة لا تقاوم في مشاهدتها، لأثبت لنفسي أنني قوي وأنه لا شيء يمكن أن يؤثر بي. لكن من أجل الأشياء الدموية بحق عليك أن تزور ما يدعونه بالويب المظلم. كشخص لم يواكب تطور التكنولوجيا كما يجب، يدهشني تماما أنه لا يتاح لك الوصول إلا إلى جزء ضئيل من الإنترنت عبر البحث في جوجل. أما باقي الإنترنت والذي تشكل نسبته ما يقارب 99.9%، فإنه مخفي كليا وتحتاج متصفحا خاصا للوصول إليه. بمساعدة فيديو تعليمي على يوتيوب تمكنت من تنزيل متصفح تور بسرعة، وشققت طريقي باحثا في السراديب الخفية للإنترنت. لم يأخذ الأمر أكثر من نصف ساعة من الضغط على روابط أونيون حتى وصلت إلى شيء روى تعطشي للأشياء المروعة إلى الأبد. الموقع بحد ذاته كان بسيط المظهر، مجرد خلفية سوداء في مركزها مشغل فيديو وتحته صندوق محادثة. خلال ثواني من دخولي إلى الموقع كان الفيديو قد انتهى تحميله وبدأ يعرض تلقائيا بشكل مباشر. ما كان يتم عرضه في الفيديو هو شاب هزيل في مقتبل العشرين، مقيد إلى كرسي وجسده مغطى بالجروح. في الزاوية العلوية اليسرى للفيديو كان هناك عداد أو مؤقت يعد الثواني تصاعديا. 24 دقيقة و14 ثانية. أتوسل إليك، توقف أرجوك، لقد كان حادثا، أنا أقسم لك. كان يصرخ. ظهر في الفيديو رجل أضخم جثة منه، يحمل إبرة كبيرة الحجم في يده متصلة بمحقنة فارغة. بدون أن ينطق بكلمة واحدة قام بغرس الإبرة أعمق ما يمكن في بطن الضحية. أطلق الشاب صرخة مدوية عندما سحب الرجل الإبرة من بطنه ليعيد طعنه بها من جديد. بعد بضعة طعنات أحضر الرجل مطرقة وهوى بها على فك الضحية يضربه بأقوى ما لديه، محطما فكه السفلي وتاركا إياه غير قادر على الكلام. أطلق الشاب نحيبا مغرغرا بدمائه قبل أن يفقد وعيه. حاولت أن أقدم الفيديو إلى مقطع لاحق،
بالتأكيد سيكون مزيفا، وقد يكشفون أنها خدعة. وكانت تلك اللحظة التي اكتشفت فيها أن ذلك الفيديو لم يكن مصورا مسبقا، بل كان بثا حيا. 26 دقيقة و12 ثانية. كانت تلك الكلمات التي أضاءت الشاشة. نظرت إلى المحادثة أسفل الفيديو، فإذا هي يعصف بها حماس جامع. كان المستخدمون يسبون الضحية بأنه مثير للشفقة، لا يستحق أن يطلق عليه لفظ بشري حتى، ويطلبون من الرجل أن يستمر في تعذيبه. مرت بضع ثوان وتم استبدال صندوق المحادثة بمربع للتصويت يحتوي خيارين فقط للانتقاء بينهما: الحياة أو الموت. تزايد عدد الأصوات بسرعة وسرعان ما فاق عدد المصوتين بالموت عدد المصوتين بالحياة. رغم أنني كنت أستطيع الاحتمال ومشاهدة الأمر، إلا أنني لم أرغب في أن أكون قاتلا شريكا في الجريمة، لذا صوتت بسرعة بالحياة. بعد انتهاء التصويت تم عرض النتائج على الشاشة، وكانت النتائج كالتالي: من بين 200 شخص كانوا يتابعون الفيديو، 95% صوتوا بالموت، وفقط 4% صوتوا بالحياة، و1% لم يصوتوا. إذن 10 أشخاص حاولوا إنقاذ الشاب المسكين، لكن ذلك لم يكن كافيا. بدون أي تحذير أو تنبيه مسبق، أمسك الرجل مطرقة ونهال على الضحية بالضربات واحدة تلو الأخرى، بدءا من ساقيه محطما جسده من الأسفل إلى الأعلى، حتى لم يبق منه شيء سوى كومة دامية من اللحم المشوه. جلست في مكاني عاجزا عن الكلام، محدقا بالشاشة، حتى لفت انتباهي أن ضوء الكاميرا الخاصة بي كان يحمل. اختفى مشغل الفيديو وظهر في مكانه 10 صناديق أصغر، كلها تظهر أناسا في أماكن مختلفة حول العالم، كلهم يتم تصويرهم بدون معرفتهم عبر كاميرات الويب الخاصة بهم. أطبق الرعب علي عندما أدركت أن أحد هذه الصناديق كان يعرض غرفة نومي ووجهي الذي ارتسم الهلع على ملامحه. أدركت بسرعة أن هؤلاء الأشخاص المعروضين على الشاشة كانوا 10 الذين صوتوا لإنقاذ حياة الفتى المسكين. من سيكون تاليا؟ ظهرت تلك الرسالة على الشاشة مع مؤقت يعد تنازليا باتجاه السفر. بضعة من الصناديق انطفأت في محاولة بائسة فاشلة للهرب، ما أثار ضحكا هستيريا لدى باقي المستخدمين في صندوق الدردشة. 3 2 1. 9 من الصور 10 اختفت عن الشاشة متضمنة صورتي، وبقيت على الشاشة صورة وحيدة لرجل آسيوي في منتصف العمر متجمدا في مكانه من الخوف. سنراك قريبا، حظا طيبا. أطلقت نفسا كنت أحبسه دون أن أدري، متنفسا الصعداء وهالعا في الوقت ذاته. لقد نجوت بأعجوبة ولم أصب بأذى، ولكن لم يكن الجميع محظوظا إلى ذلك الحد. بالطبع اتصلت بالشرطة، ولكن بحلول الوقت الذي استطاعوا فيه أن يبدأوا التحقيق كان الرابط منتهي الصلاحية منذ زمن. لا أعرف ماذا كان بإمكاني أن أفعل غير ذلك، إلا أن ذلك علمني ألا أبحث في أعماق الويب المظلم مرة أخرى. أنا محظوظ ببقائي على قيد الحياة حتى اللحظة، وأستطيع أن أقول لكم أنني لم أعد أتصفح إلى فيديوهات يوتيوب والريدت منذ ذلك اليوم. كانت
كانت عيناي مثقلتين بالتعب حتى الإرهاق، وأنا أحدق بشاشة حاسوب التي يرهق سطوعها بصري، وأصابعي ترتجف قلقا مع كل ضغطة على لوحة المفاتيح. لقد مرت 5 أيام دون أن يغمض لأي منا جفن للحظة. لاقى خلالها 28 لاعبا حتفهم. لا أريد أن أموت. كان ذلك ما كتبه لويس في الدردشة. لا أعتقد أنك ستفعل. لم يبق إلا 2 منا، وأنا لم أعد قادرا على الاستمرار طويلا. بدت اللعبة بسيطة جدا في البداية. كانت عبارة عن مسابقة لمن يستطيع البقاء مستيقظا لفترة أطول من الآخرين، والفائز يحصل على جائزة مالية تكفيه مدى الحياة. بالنسبة لشخص مثلي بلا عمل ولا حياة اجتماعية من الأساس، كانت هذه فرصة أحلام منتظرة. تلقى 30 لاعبا دعوات المشاركة، وجميعهم كانوا من المشاركين النشطاء في أحد منتديات الويب المظلم. لم يطلب منا سوى أن نملأ بعض الحقول بالمعلومات الضرورية، بما يتضمن محفظة البيتكوين الخاصة بكل منا ليرسل إليها المال في حال الفوز. بعد أن ضغطوا على زر الإرسال، تم إعطائي مهلة زمنية وقائمة بقواعد بسيطة كان علي الالتزام بها. أولا، يجب أن يبقى كل من كاميرا الويب والميكروفون الخاصين بك في وضع التفعيل طوال مدة المسابقة. ثانيا، لن يكون هناك أوقات مستقطعة لقضاء الحاجة. أبقي ذلك في الحسبان وخطط تبعا لذلك. ثالثا، لا يسمح لك بمحاولة التعرف على الموقع الجغرافي للمتسابقين الآخرين. رابعا وأخيرا، لا يمكن أن يكون هناك إلا فائز واحد فقط. شعرت بنفسي مفعما بالحماس لأول مرة منذ أشهر، وبدأت أخزن مستلزماتي الضرورية لهذه المسابقة، وأنا لا يسعني الانتظار لنبدأ. أغلب المخزون كان من مشروبات الطاقة والوجبات الخفيفة، كما حضرت دلوا كذلك. ما إن حان وقت المسابقة حتى ضغطت مباشرة على الرابط الذي تم إرساله لي، وسرعان ما ظهرت لي شاشة سوداء شبه فارغة لا يعلوها شيء سوى 30 اسما ومحادثة واحدة. كان يسمح لي بالوصول إلى كاميرا كل من المتسابقين ومشاهدة ما يجري عندهم، وهذا بالضغط على اسم المستخدم الخاص بكل منهم. ولكن المحادثة نفسها كانت متاحة للعالم بأكمله. أعتقد أنه لا أحد هنا يتحدث بلغتي، قال أحد المستخدمين تحت اسم إنسومنيا 90. رد بعض المستخدمين الآخرين على السؤال بلغة ركيكة وجمل مكسرة. بدا لي أنه من بين الأعضاء 30 في الدردشة فقط أنا وإنسومنيا 90 كنا متحدثين أصليين بهذه اللغة. مر أول يومين بلمح البصر، وكان قد ترك اللعبة 7 متسابقين حتى ذلك الوقت، وغادروا بصمت. أمضيت أغلب الوقت أشاهد الأفلام وأتحدث مع إنسومنيا 90، والذي عرفت بعدها أنه يدعى لويس. لقد كان طالبا جامعيا كنديا يحاول أن يتغلب على ملل العطلة الطويلة الذي كاد يقتله. هاي، انظر إلى الشاب الألماني يكاد يغمى علي، قال لويس. ضغطوا على اسم المستخدم الخاص به. كان ذلك أول متسابق نشاهده يغرق في النوم أمام أعيننا. كانت عيناه نصف مغلقتين بالفعل، وجسده منزحا إلى حافة كرسيه. لم نستطع أن نكتم ضحكتنا على منظر ذلك الفتى، ونحن نقترب خطوة أخرى من الفوز. لم يمض الكثير من الوقت حتى بدأ وعيه يغيب، وغط في نوم عميق.
ثانية واحدة فقط كانت كل ما استغرقه قبل أن يفتح عينيه على وسعها مرة أخرى في ذعر مهول، وهو يسد أذنيه ويصرخ في ألم كما لو كان تحت التعذيب. أخذ جسده يترنح أمامنا كمن تلبسه الجن خارجا عن السيطرة تماما، والدم يسيل من أنفه وأذنيه. من شدة تخبطه اعتقدت بأن دماغه سيكون قد تمزق إلى أشلاء محفوقة داخل رأسه. في أقل من دقيقة سقط الشاب في مكانه بعد أن لفظ أنفسه الأخيرة، وبقي وجهه مستندا على لوحة المفاتيح كوسادة أبدية. قلت وقد تجمدت من الصدمة: ماذا بحق الجحيم؟ رد علي لويس: هل مات للتو؟ فزعت ورحت أتنقل كالمجنون بين أسماء المستخدمين، أنقر عليهم واحدا تلو الآخر، أتأكد أن لا أحد آخر يكاد يغوط في النوم. بسرعة تفقد السويدي. وكما توقعت كان قد غلبه النوم منذ ثوان لا أكثر. فجأة فتحت عيناه عن آخرها وراح يترنح كمن يتخبطه الشيطان من المس، تماما كما كان قد حدث مع الألماني قبله. وفي أقل من دقيقة أصبح في عدة الأموات. حاول كلانا تحذير اللاعبين الآخرين بكل ما نستطيع، لكن بدأنا ولاختلاف اللغات لم يتمكن إلا قلة منهم من فهمنا، وفروا من كراسيهم هاربين من هذه اللعبة المجنونة. وكما في أي خيبة قد تتوقعها، فقد انتهى بهم الأمر أن سقطوا على الأرض جثثا هامدة بمجرد أن حاولوا الهروب. تبا يا إلهي، سنموت أليس كذلك؟ قال لويس. جملة لا هي سؤال يبحث عن الجواب، ولا حقيقة مثبتة يريد أن يعترف بها. كتبت له ردا علي: يبدو أن الفائز فقط سوف ينجو. مرت 3 أيام بأكملها، وخلال ذلك الوقت قمنا بالعديد من المحاولات للتواصل مع العالم الخارجي بالهواتف النقالة، البريد الإلكتروني، الرسائل وما إلى هناك. ولصدمتنا كان كل شيء محجوبا. لم يبقى أحد من اللاعبين على قيد الحياة سوى أنا ولويس. يبقي أحدنا الآخر يقظا ريثما نبحث عن وسيلة للنجاة، لكن دون جدوى. وعلى كل حال فقد نفذ مخزوني من الطعام والمشروبات، فحتى لو لم يقتلني النعاس سيقتلني التجفاف ونقص المياه. توقف سير أفكاري لوهلة، وكان ذلك عندما لاحظت أن لويس لم يقل أي شيء منذ عدة دقائق. لويس، لا، استيقظ بحق الجحيم يا أحمق! ناديته وصرخت، لكن بدون جدوى. كان لويس قد قضى نحبه بالفعل. تم إخراجه من اللعبة، وأعلنت هذه الأخيرة أنني أنا الفائز. 29 شخصا ماتوا، وأنا وهبت مبلغا من المال يفوق التصورات. منذ ذلك الحين وأنا أبحث عن عائلة لويس، حتى لو لم يكونوا مقربين. أريدهم أن يعرفوا أنه كان شخصا طيبا حتى النهاية. أنا آسف حقا، ولا شيء يمكن أن ينقذني من شعوري بالذنب بعد الآن. تمنيت فقط لو كنت مكانك. أتمنى أنكم استمتعتم بسماع هذه القصص، وكالعادة إن أعجبك هذا الفيديو اضغط على زر لايك، شاركه مع أصدقائك، وتسجل على القناة للمزيد من القصص الممتعة. إلى اللقاء. هذا المقطع